بسم الله الرحمن الرحیم۔ अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। اللهم أبطل عين الحاسد تتمنى زوال النعم، فأصابت عقل فبدلته، وأصابت العلم فزيعته، وأصابت ذكانا فسحقته، وأصابت جسدا فأمرزته، وأصابت عزما فأعطلته، وأصابت جمال فشوهته، وأصابت شعرا فأسقطته، وأصابت أعين فأمرزتها، وأصابت رحما فأعقمته، وفرقت زوجين ويتموا الأطفال، وأماتت أرواح. اللهم إنك قد أقدرت بعد خلقك على السحر والشر، ولكنك قد احتفظت لذاتك بإذن الزر، فأعوذ بما احتفظت به مما أقدرت عليه بحق قولك، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. اللهم أزل بأسنا ويسر أمرنا، وارفع البلاء وأتم الشفاء، واجعلنا في حصن حصين من كل عين ونظرة وسحر وحسد وشيطان رجيم، برحمتك يا رحمن يا رحيم. اللهم أبطل عين الحاسد تتمنى زوال النعم، فأصابت عقل فبدلته، وأصابت العلم فزيعته، وأصابت ذكانا فسحقته، وأصابت جسدا فأمرزته، وأصابت عزما فأعطلته، وأصابت جمال فشوهته، وأصابت شعرا فأسقطته، وأصابت أعين فأمرزتها، وأصابت رحما فأعقمته، وفرقت زوجين ويتموا الأطفال، وأماتت أرواح. اللهم إنك قد أقدرت بعد خلقك على السحر والشر، ولكنك قد احتفظت لذاتك بإذن الزر، فأعوذ بما احتفظت به مما أقدرت عليه بحق قولك، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. اللهم أزل بأسنا ويسر أمرنا، وارفع البلاء وأتم الشفاء، واجعلنا في حصن حصين من كل عين ونظرة وسحر وحسد وشيطان رجيم، برحمتك يا رحمن يا رحيم. اللهم أبطل عين الحاسد تتمنى زوال النعم، فأصابت عقل فبدلته، وأصابت العلم فزيعته، وأصابت ذكانا فسحقته، وأصابت جسدا فأمرزته، وأصابت عزما فأعطلته، وأصابت جمال فشوهته،
وأصابت شعرا فأسقطته وأصابت أعين فأمرزتها وأصابت رحما فأعقمته وفرقت زوجين ويتموت أطفال وأماتت أرواح. اللهم إنك قد أقدرت بعد خلقك على السحر والشر، ولكنك قد احتفظت لذاتك بإذن الزر، فأعوذ بما احتفظت به مما أقدرت عليه بحق قولك وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. اللهم أزل بأسنا ويسر أمرنا وارفع البلاء وأتم الشفاء، واجعلنا في حصن حصين من كل عين ونظرة وسحر وحسد وشيطان رجيم برحمتك يا رحمن يا رحيم. اللهم أبطل عين الحاسد تتمنى زوال النعم، فأصابت عقل فبدلته، وأصابت العلم فزيعته، وأصابت ذكانا فسحقته، وأصابت جسدا فأمرزته، وأصابت عزما فأعطلته، وأصابت جمال فشوهته، وأصابت شعرا فأسقطته، وأصابت أعين فأمرزتها، وأصابت رحما فأعقمته، وفرقت زوجين ويتموت أطفال وأماتت أرواح. اللهم إنك قد أقدرت بعد خلقك على السحر والشر، ولكنك قد احتفظت لذاتك بإذن الزر، فأعوذ بما احتفظت به مما أقدرت عليه بحق قولك وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. اللهم أزل بأسنا ويسر أمرنا وارفع البلاء وأتم الشفاء، واجعلنا في حصن حصين من كل عين ونظرة وسحر وحسد وشيطان رجيم برحمتك يا رحمن يا رحيم.